إلى المدينة الفاضلة عدنا. هل تسمع الصوت من حولك يا أبي؟ أتراها صلاة ملائكة طاهرة؟ أم أنها السماء تعج غضبة بصاعقة؟ أم أنها ساعة الآخرة؟ بل إنه دوي زلزال يصرخ حرية، وشعب أبي ذله القيد فكسره. أنصت، إنها تلك الجماهير الثائرة، إنه زئير الأرض وشعب زمجرة. 13 سنة وشعب يباد بنار حاكم وعصابات فاجرة. بأن قال لا لقتل طفل صرخ في الظالم أتى دورك والدنيا دائرة. ثورة الشعب على الظلم لم تكن خيانة، ولم تكن أبدا مؤامرة. ومدينتنا لم تخنع لجلادها، وكانت بدرب الحرية سائرة. عصابات عاثت فيها فسادا وأفنت شعبا طيبا أوله وآخره. أولئك حماة الديار هم ذاتهم، حبسوك وقتلوك وأفقدوك الذاكرة، وأبقوك في سجن سقفه في السماء، لكنك لم تقوى حتى أن تغادر. والكل ثائر من حولك، لكن صوت الرجل عورة وصمته لن يستره. واعتصمنا ألوفا كل جمعة سلمية وهتفنا ارحل. أتت ساعة المغادرة، فقتلنا واعتقلنا وذبحنا واغتصبنا، وبقينا بلا مأوى في بيوت مدمرة. هجرنا قصرا ولملمنا جراحنا، وما بقي من كرامتنا المبعثرة. وحرمنا أن نعود لأرضنا، وتركنا مدينة الحظوظ العاثرة. وهربنا من قصف وقتل وسماء بالقنابل ممطرة، وأكواما تكدسنا بقوارب، وودعنا الديار وركبنا الأبحور. فلا أمان أدركنا ولا محبة، سوى الموت يحاصرنا محاصرة. ومن بلد إلى بلد إلى بلد، فلا مدن استقبلتنا ولا قرى. حتى الكواكب أغلقت في وجهنا الأبواب وبنت لنا الأسورة. تقاتلت طباع الأرض لتنهش لحمنا، وسرقتنا تلك اللصوص الماكرة. وجحدونا وشحذوا على أرزاقنا، وغدونا لاجئين منبوذين في العرى. وغدا منا متسولون يبيعون الهوى، وصرنا في البلاد الحقيرة مسخرة. وجمعنا بمخيمات فنجونا، ولكن بلا عمل بلا أمل بلا مقدرة. ولجأنا لأرض تكاد تشبه روحنا، ولكن أين الثري من الثرى؟ ورضينا أن نعيش بغربة ببلاد كنا نحسبها كافرة، فوجدنا فيها كرامة تعيد لنا زمن العدل عثمانا عليا وعمرا. لكن شرايين القلب ما زالت تشدنا إلى أرض الكرامة المهدرة. معتقلات تعج بصراخ الأبرياء، وزنازين مكتظة زاخرة. طبقات الأرض اختنقت بالدماء، وهواء بريح الموت، وبراميل متفجرة. أسد فاسد ابن جحش طاغية، أم أنه حثالة وطبيب نكرة، سليل عائلة خسيسة مجهولة، حتى أن التاريخ لم يجد أثرها. أسد علينا، وفي الحروب نعامة، بلهاء تجري عند أول صافرة. سبق وحوش الأرض كلهم بأنه بشر أكل لحم البشر. باع شعبه وباع الأرض وسلم، باع السماء باع الهواء وما اشترى. طبيب أقسم الولاء للشيطان بأن يحرق البلد والولد ما أحقى. راهن على خسة قومه وفسادهم، فكانت حياته لعبة ومقامرة لجزار ينتقي ما يشاء ويشتهي، وبقية الخرفان قطعان مخدرة. كطفل بغيض عبث بلعبة، وكأحمق أحرق الدنيا والآخرة. لم يأبه بجيوش لاحقت ظله، وغدت أشباحا حتى تنصره. وشعبا اعتمر حذاءه كقبع، رفعه وعبد اسمه وقدس صوره. فما كان منه إلا أن غدر، وقبض أجره وانسل ليلا كعاهب. تفوق بالإجرام على نفسه، فذلك الجرو من ذاك الخط. ففئران المزابل يفر أمامها، حتى الخنازير قالت ما أقدرها. وباسم صمودها قد باع أرضنا، فكم قبض لبيعنا يا حترى. ودهمتنا اندساس وعمالة تارة، وفرار وإرهاب تارة أخرى. ها قد وصل بكاء الثكلى إلى السماء، ودم الشهداء أغرق الصحراء وتدمرها. مدينتنا السدية لنصف قرن
نراها اليوم بإذن الله محررة بشمالها وجنوبها وشرقها وغربها. نراها اليوم محررة. نعم، أكرر كلماتي فإني عشقت سماع الأخبار المتكررة. 50 عاما من الذل عاد كرامة، والشعب رفع الرأس وكبر. وها قد هرب زعيم الفجر، وحل جيشه واستقل أول طائرة، وأشباحه طارت وتفرقت فزعة. ترى الموت فتصلي خوفا وتكبرا. تراهم يخلعون ثيابهم كجرب، يفرون ولا ينظرون إلى الورى، يتنصلون لأسمائهم وانتمائهم بأنهم هزموا هزيمة منكرة. فلا عودة لهم لسابق عهدهم، ولا الغد كالأمس، ولا الدنيا كالآخرة. ودخل جيش حر براية الثورة التي لطالما حملناها سرا وجهرا. ونودي إنها السادسة من دمشق، فلا أسد يا سوري لك أن تستبشرا. فاخرج واشكر بعلو صوتك الإله إن عشت يوما لتعيش حرا وحرا وحرا. عدنا لأرضنا، ماذا حسبنا أن نرى؟ دماء ملء الكون وأشلاء منتشرة، أم أرواحا جريحة ونفوسا متكسرة، أم ركام شعب وحضارة مدمرة، قضبان تحيط بهم ومن حولهم 1000 محرقة و1000 مجزرة، وسجون ومعتقلات نازية لم يسمع بها أحد ولم يرى، وشهداء من كل جنس ودين، رجل وطفل وشيخ ومرأة. لم تسلم منه جوامع وكنائس، لم يبق منها حمائما أو هررا. وإن عدنا فهل يعود شهيدنا؟ وإن عدنا فهل تعود الذاكرة؟ لكن أرضنا عادت يا أبي، وهربت أشباح وفلول قذرة، وعاد من المدينة الفاضلة لها، وعاد الرجال، وعادت شوارب عنترة. عادت فرحاء شهباء فدائية عادية، عروسا ساحلية خضرة، براية نجومها تلمع في العلا، وعلى دم شهدائها تنبت أخضرا. قلب كبير ووطن واحد يضمنا، عدنا أخا وجارا وشعبا متحضرا. ذلك شعب عمر في كل أرض، سكنها وزرع الخير وأثمر. عادت لوطن أسودها وأشبالها، وعادت إليها الطيور المهاجرة. فالحرب واللجوء مدرسة علمتنا التسامح وحسن الجوار مهما جرى. شعب عزيز والعز يمشي بدمائه، والياسمين فاح منه أزهر. وسوريا أرض الحضارة والهوى، وجند الله سبحانه فوق الثرى. فإن لم أفخر بها وبحبها، فبما ترى ينبغي لي أن أفخر. وشكرا لكم. مبروك علينا سوريا. فراس باشي.